Salut les filles, bonsoir, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معايا اليوم dans une nouvelle vidéo Inch'Allah. Et avant de commencer cette vidéo نطلب منكم اللي مازالها ما ابوناتش، يسمى فضلا وليس امرا اللي مازالها ما ابونات في ماشين دير ابوني ولايكي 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 وخلوا لي ان كومونتير شباب comme vous pour que je puisse donner plus في هاد لا chaîne. ولا يعجبكم دي فيديو باغي كيما اللي راح نديرهم ولا اللي درتهم افون، خلوا لي رايكم في كومونتير باش نكثر لكم ان شاء الله منهم. بون لا فيديو تاع اليوم لو سوجي ولا لو كونتوني اللي راح يكون سي كما يقولوا ان انجليش ماي فانيتي تور، يتسمى تور في لا كوافوز ديالي، نعرفكم بها واش فيها واش نحط فيها. دونك ليتس جو. بون باش نبداو لا كوافوز تاعي، بون لا شاز تاع لا كوافوز جايه هكذايا، انا شريتها لا كوافوز كامله مع لا شامبر اون نوار، تسمى جاتني انصامبل كامل سوا بلو طابوري هذا. مي انا جونفيزاج ان شاء الله بور شونجي هاد لو طابوري ولا هاد الاخر، حبيت نديرو اللي فيه ظهر باسكو دي فوا كي نكون نماكي ولا نكون ندير في لي سوان تاوعي هنايا دوفون لا كوافوز ما نكونش بيان، ما نكونش الاز. مي حبيت ندير اون شاز فيها كيما يقولوا الظهر ديالها بوغ اتر بلوز الاز كي نكون ماكي ولا. وشريت لها هاد لو كوسان اللي راهم يتباعوا بارتو، شريتها هاد لو كوسان 500 دينار، 50,000 من ميسوني. حطيتها سوا ديزون ديكور en même temps باش حنينه بارابور لا تيكستور تاع هذاك لو طابوري. دونك هذه هي، بدينا بلو طابوري وما كوافوز جايه هكذا. نبدا لكم بالفوق، دايره فيها هاد لي كادر، دايره هدايا تاع كوكو شانيل، تاع شانيل وتاع كريستيان ديور، دايره فيها 3 موديل. هادو كامل لي 3 خدمتهم عند وحده اسمها لاباج تاعها فيسبوك باسكو عندها كو لاباج فيسبوك اللي تخدم بها واسمها اونليو، جايه في لا راديوز الحراش، جايه في لا راديوز الحراش. فريمون هذيك الطفله الفي دو بون طرافاي، انا توجور نخدم عندها. ما تخدمش اونيكمون هاد لي كادريتو، تخدم با مال دو تروك. كي يجي لوكازيون في كاش فيديو ولا نوري لكم اوسي واش تخدم لي واش خدمت لي انايا. دونك هكذا عندي فوق لا كوافوز هاد لي 3 كادر، حبيتهم انايا كوم سا، راهم طوندونس تاعي يديروا ان ديكور شباب لا كوافوز. فوالا الوغ نبدا بهاد لو كوتي اللي دايره فيه لي بارفان. راني كنت ديجا درت لكم عليها اون فيديو تاع لي بارفان. جاي هكذايا هاد لو بلان ميروار كما قلت لكم، شريته من بازار حمزه 2500. رافد لي كامل لي بارفان تاوعي بلوس لي بارفان تاع مون ماري، يرفد تري بيان. ودايره فيه ميم لي ديماكيون. فوالا هكذا حطيتها. وهنايا عندي هاد لو تروك اون بوا، حاطه فيه لي بانسو. فوالا لي بانسو هذا تاع الهايلايتر. هادو لي بانسو اللي راهم هنايا ان ميلونج انتر هدى بيوتي اي باربا بابا. الوغ هكذا. وهنايا راني حاطه لو تروك هذا تاع الكوتون ديسك والكوتون تيش بوغ لو ماكياج، جايني في هاد لو كوان مليح، حطيته تما. فوالا. وهنايا راني حاطه هاد لا ميغوار اللي الدور هنايا هاد الجهه، وعندها فوالا هذه هي اللي كبيره وهذه هي هكذا جايه صغيره، تصغر وتكبر.
حطيتها فوق ان كوفر بلوتو بور كوفر، هو سيت ان كوفر دو ماكياج فوالا تاع ايف روشي. هاوليك فيه 3 هاد ليطاج الاول فيه لي فار بوبيير، لو دوزيام فيه لي روج ا ليفر اون ستيك ولا اون كريم، ولتحت كامل فيه لي فاراجو. انا حطيته هنايا، حاطه لا ميغوار حطيتهم فوقها. لا ميغوار هذه شريتها 3000 دينار، جابها لي راجلي جو نسي با من كان في اون ميسيون في ما باليش واش من ولايه، الوغ كي شافها عجباتو صورها لي ستيل تاع ستيل تورك تاع حريم السلطان تو. وهاد لو كوفر ولا تاع يفروشي شريته على 7000 دينار، لكم فيه كلش فار بوبيير و لو روج ا ليفر اي لو فون دو تان اون بودر تحتها مع لو بلاشر والهايلايتر. وهاد لي نابرون هادوما هكا حطيتهم كوم ديكور فوالا. هادوما شريتهم من بازار حمزه، فيها وقيله 8 بياس، زوج يجيو، زوج صغار زوج موان شويه زوج شويه كبار والكبار كامل. وحاطه هنايا حاطه في هاد لو كوتي لي كريم دو نوي و دو جور تاعي فوالا دو كاليديرم. انا تعجبني هاد لا مارك ونحبها بزاف. هذه كريم دو نوي فيها الويل دارغون فوالا. وعندي لا دوزيام هذه كريم دو جور، نديرها جينيرالمون قبل ما نماكيي نديرها هي دابور كاليديرم هذه كريم دو جور، ومن بعد باش ندير لو برايمر فوالا. حطيتهم هنايا en même temps مدو جوغ ان ديكور لهاد لوندروا. وهنايا عندي هذا هكذا كيما راهو شريتو كومبلي، شريتو من عند واحد يبيع الكوسميتيك واسمه اوت غام بور لا فام، عنده بزاف عفايس شابين. جاي في لا غاديوز الحراش، جاي كيما هكذايا. هو نورمالمون سي تورك هاد لو باكيج ولا هاد لو باكيجين جاي هكذا كيما راهو فيه والله ما على بالي شحال من بانسو، مي معمر بلي بانسو كامل تاع كامل لو ماكياج. فيه تاع بار بوبيير تاع فون دو تان كريم فون دو تان بودر تاع لو بلاشر ولا الفاراجو هكذا كيما راهو جاي. ومشفيتش لو بري تاعو مي اني جو شغل شافيه ابيبري كو استقاملي هكذا كامل، استقاملي بواحد 4000 دينار بلو تروك بلو بانسو تاعو لي بانسو بلوتو جايه شابه هكذا ستيل ماربر. ميم يحطلك يزيد لك ان ديكور بور لا كوافيس تاعك ولا بور لوندروا او تو تو ماكي فوالا. و انسويت عندي هادية تاع لو ماكياج اللي راهي لابسه الجيروا دونك هذه راني حاطه فيها كامل لي زاكسيسوار تاعي كي نكون في الدار نحيهم بور شغليتو، الوغ نحيهم نحطهم ديريكتومون هنايا. الي جولي براتيك وشابه تزيد اون بوتي فوق لا كوافوز. هذه شريتها من الجرف 1500 دينار 150 الف في الجرف هايله. وعندهم بليزيور موديل بليزيور كولور ومم تلقاوهم يتباعوا سور فيسبوك. هاي لي كيما راهي. ندوزو لهذا لوندروا ولا لهذا لورغانيزور ترك دو ماكياج. هذا روتيتين يتسمى يدور روتيتين فوالا. راني هنايا معمراتو الي شارجي. هنايا عندي ان اندروا راني دايره فيه كريم فون دو تان، وحاطه هنا هذيك دايره فيه لو فون دو تان تاعي تاع ميبلين نيويورك. حاطه في هاد لوندروا تاني
Bonjour nudista from L'Oréal Paris. aussi حاطه هاد لا كريم تاع اليدين تاع ايفوشي، وحاطه هنا اوسي هاد لو هايلايتر دو سيفورا ترفد بزاف. من هاد لو كوتي راني حاطه لو فيكساتور دو ماكياج، حاطه لو فون دو تان تاعي. دونك هنا نحط ان فون دو تان، شاك فوا يخلص لي فون دو تان نجبد واحد ولا نشري تاع انفاليبل تاع لوريال باري. انا جادور لا مارك لوريال. تلقاو عندي او بيان لوريال باري او بيان ماك او بيان ميبلين. دونك هادوما لي 3 مارك لي نحبهم. و دو طون طون نشري انا هدى بيوتي، مي هدى بيوتي نشريها في دي شغل دي تروك ماشي كامل. وهدايا هاوليك لو برايمر تاع هدى بيوتي لي نوتيليزي. دونك هاد لو كوتي هكذا حاطه فيه. هنايا حاطه هاد لو فريون على لافغ بارفومي دو غوتشي فلورا، بزاف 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 شباب. الوغ هنا حاطه وهنا اوسي حاطه لي بيوتي بلندرز لي نوتيليزيهم. هنايا لي ماسكارا الغيسي اللي نوتيليزيهم اوسي. عندي هنا قلت لكم ان ميلانج دو ميبلين، هدايا جو كروا ريميل لندن. هذا فاتال فوليوم مليون تاع لوريال باري. وهنايا بورجوا جو كروا، هدايا بورجوا. دونك هكا اشاك فوا واش ندير. وهنا اوسي عندي ان ميلونج كحول لي كريون. باغ اكزومبل هذا ايلاينر تاع نقولوا هذاك تاع الرودا اللي يدور فيه جوغ ان تروك هكذايا باش يرسم لك الايلاينر تاعك مليح. حتى اوسي هدايا لو تراسور ولا تراس لافر ولا لي بلاينر دو شانيل، هاي تاني نوتيليزي. عندي اوسي هاد الايلاينر تاع فاز لاش افكت. الوغ عندي هاد الكحول اوسي راه يخلص لي تالمون نديرو. عندي هاد لاينر انونيم، وحاطه هدايا تاع هدى بيوتي جو نسي با واش يدير هنايا ستان ليبستيك. وهنا كيما راكم تشوفوا راني حاطه كامل لاكام تاعي تاع لي روجاليب دو ماك اللي نموت فيهم. راني حاطه كامل هنايا واش عندي فيهم ديغراداسيون تاع لي كولور هايلين. هنا راني حاطه هذاك حطيت هنايا زياده هذا تغسلي بيه وجهك جوغ يشبه هذاك فور يو، مي هذه فالسو كيما قلت لكم. هنايا تو سكو جو مي كوتيديان روجاليب اشاك فوا واش نحب ندير. هنايا في هذا الكوتي راني حاطه لي فيرني اللي عندي لا ماجوريتي راهم فروم بلوتو باردون فلور مار. ابار هدايا نموت عليه تاع فرفاشه بزاف، هاي لا كولور هايله في واحد الغوز بزاف شباب. عندي هدايا تاع ميروار، هذا فيرني ميروار مي ما نحبوش بزاف. لا ماجوريتي هادو كامل من عند فلور مار. واللي تعجبني فيها سيك هاد لورغانيزور ولا لو رونجمون الي براتيك، يدور هايل ترونسبارون يسمى يمشي في كلش ومع كاع لي كولور. دونك تحطيه يزيد تاني اون بوتي لا كوافيز ديالك. جايه في ستيل في السامبل لا كوافيز تاعي لا ميروار جور جاي ان تيلي جور اون تيلي بلوتو هكذا جاي بلا شابه. انا يعجبني تو سكي مبل في النوار. انا جادور لو نوار ان توكا. هاي اللي كيفاش جايه
هكذا. وفي لي تيغوار عندها 3 تيغوار لاكوافاز ديالي عندك واسعين بالبزاف، يرفدوا رافدين اللي عجب. حاطه بون في لو بروميي تيغوار نوريكم واش فيه. فوالا هنايا لو ماكياج. الوغ كيما راهو هكذا، هذا هو لو بروميي تيغوار. نبداو ادغوات. هنا هادو دايره سليلات كيما هادوما هادو، وكيما كفاونيش درت دي بواط نورمال. هنايا عندي لو ستوك تقدروا تقولوا ولا نوتيليزي منهم. هنا دايره توسكي باليت، هذه اللي قلت لكم عليها تاع لي بانسو هادوما اللي راهم اون غوز. هذه تاع باربا بابا، فيها شريت فيها لي بانسو ما حبيتش نرميها. هنايا كيما قلت لكم دايره هذه تاع لوريال باري هايله تاني، فيها c'est une palette. Voilà, c'est une palette فيها كما راكم تشوفوا فيها دفاع بوبيير. هادية c'est un fond de teint en poudre، وهنايا هدايا c'est un bronzer، وهادو لي دو سي دي روج على جايه بتي موديل شغل تقدروا ترفدوها معاكم جوغ في لي فواياج ايتو، ميم تدوها معاكم